عمي انت شنو ثور؟ حتى الثور ينسمع صوته. شنو انت؟ ما تقول لي شنو انت؟ ادري يعني شنو القصيدة، المعنى بقلب الشاعر ما تحكي، خلينا نسمع صوتك. انت شنو يعني؟ واحد مثلا قاعد جوا المنبر او تريد تسمع القصيدة او قصيدتك تريد تحكيها بهالطريقة هذه، شنو انت عندك حزوره بصدرك مثلا؟ انت محاصر مثلا بولك فرد شيء مشور بيك، انت جاي تسوي تنفت هالنفت هذا للناس، شنو يعني؟ هاي شبيك انت شنو يعني؟ والله ما ادري. المعنى بقلب الشاعر شلون يعني؟ اذا المعنى بقلب الشاعر ما يصير. هذول احبابي الاعزاء، والله انا جاي اقول وهذا رايي، انا ما افرض على الناس. اذا اكو جماعة كانوا.